تستطيع أنك تمحو خطأ عظيم سويته بكلمات، بخمس كلمات تمحو خطأ عظيم. ممكن الخطأ هذا يكون سبب في نهايتك المشؤومة يوم القيامة. ما طول عليكم، سمعت حديث وحبيت أقول لكم لأنه عظيم جدا جدا، صححه الحاكم. اسمع اسمع الحديث، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما من رجل على الأرض، ما من رجل على الأرض يقول لا إله إلا الله، الله أكبر، وسبحان الله، والحمد لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، إلا كفرت عنه ذنوبه ولو كان مثل زبد البحر. خمس كلمات: لا إله إلا الله، والله أكبر، وسبحان الله، والحمد لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، كفرت عنه ذنوبه ولو كانت أكثر من زبد البحر. يا الله، تكفى قلها، تكفى قلها، كلنا ذنوب، غرقانين في الذنوب، تكفى ذنوبك إذا قلت لا إله إلا الله، والله أكبر، وسبحان الله، والحمد لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. شيء عجيب، تكفى قلها وانشرها. والحديث صححه الحاكم وحسنه الألباني.